هو واقع ولازم احنا نلتزم. احنا جنود لهذا الكيان وهذا الاسم، كلنا احنا. كانك عالي ان شاء الله، كانك عالي ابو عامر. العامل والفريق واللواء والفوج والسعية والدني ذني كلها سلاح عند اخوتي، واحنا جنود بهذه السرايا الصغار كلها. تقاعد. اكو كيان عندنا يختلف عن الكيانات الموجودة، نفتخر كلنا نفتخر بهذا الكيان، مو تكبرا على الموجودين حسب، لا ابدا مو تكبرا، وانما اكو نعمه الهيه الله ربنا اياها هو كيان واسم. هاي النعمة اللي اعطانا نريد نحفظها، يحفظها المرأة الغريب، يحفظها الشيخ عطاء، وسعود، اخواتنا الموجود، كلنا صغيرنا قبل كبيرنا يحفظ هذا الكيان. انتم تعرفون الزمن قاعد يمشي فينا اسرع مما احنا عندنا الحياة. ياخذ من عندنا، ياخذ من عمرنا، ياخذ من صحتنا، ياخذ من علاقتنا الاجتماعية، قاعد ياخذ. بس رغم هذا واحد ساند الثاني. هذا الاسم مفروض علينا انه احنا كلنا صغيرنا وكبيرنا ونحافظ عليه. شلون؟ هاي والتواصل بيناتنا. وهسه الحمد لله التواصل صار سهل. هذا عالم التواصل الاجتماعي نعمه، بس احنا مع الاسف ما استغليناها بصورة صحيحه. استغليناها نرفع فلان على فلان ونحكي على فلان ضد فلان، وهذه يعني ميزة مع كل الاسف. العراق، المجتمع العراقي كله تمرض فيه، والتشهير بفلان وعلان وهذا ما.